Voilà كريم، هضر، كاش ما درنا له حنا كل سقسي واش صرا لنا؟ اهضر. بدا يعيط معاك وبدا يطبع فينا، وبدا انت قلت له بلي ما تضربش الدراري وما تعيطش عليهم. ما كان لا ترجع له الطوموبيل، voilà. وبعد كي كاريت قال لك لا لا، نحي الطوموبيل تاعك ولاش نجيبو لك. لا لا والله. والله غير غنجيبو لك. والله غتروح fourrière اليوم باش نجيبو، voilà. قال لك والله تروح fourrière اليوم. من امتحان كاع. قلت تلحق كاع، تلحق كاع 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 تلحق. قولي الامتحان كاع. تلحق كاع. قوليها لهم كاع. كاع tous. تحيا الجزائر.